السلام عليكم البنات، j'espère كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم في nouvelle vidéo. اليوم نحيي صاحبتي من هذا المنبر، جابت لي الكنافه parce que اللي من جهتي كاع ما كاينش، parce que كاين ما كاينش العرب بزاف يبيعوا هاد الكنافه اللي تروحوا وين قلت لكم la place des pompes، بلاصة تاع العرب، marché كلشي. Alors جابت لي مسكينه، نحييها من هذا المنبر، شاتها لي. بغيت هنا نعمل الكنافه نديرها زوج على انواع، باين ندير هذيك ال recette تاع بال fromage mozzarella، والزوجة باين ندير الشوكولا دبي اللي هبلونا عليها في تيك توك، بغيت نسيها في الدار. Alors هنايا قبضت الكنافه فتتها مليح وزدت ذوبت عليها سمن. السمن هنا ماذا بكم ديروا سمن، ما ديروش دهان، درت السمن تاع المدينة هذاك. ايا وقبضت ال moule تاعي مدور هنايا، مسحته بالسمن ولا الدهان ولا اللي عندكم، وتفرشوا الطبقة الاولى تاع اللي درناها تاع الكنافه مشربه غاية تاع بالسمن، ومن بعد نزيدوا الموتزاريلا. الموتزاريلا هنا ماذا بكم ديروا râpée، ما ديروش كيما تاعي parce que كانت عندي هنا غير هذيك تاع المدوره. Alors هنا ماذا بكم تكثروا باش تجي تتكسل. وهنايا درت الكوشة تاعي تحمى على 180 درجه. Alors بعدا بلحت هذوك الفرم، بلحت بالعفو بالكنافه، هذوك الاطراف تاع الفرماج بلحتها غاية. ايا وهنايا كنت نزيد parce que ما قدتنيش. ومن بعد رحت نخدم ال sirop تاعي. هنايا درت زوج كيسين تاع ماء والسكر والليم. ايا ومن بعد نبلحها. هي هذيك اللي بقات لي تاع الكنافه شا درت انايا، قبضت كانت عندي الاوريو، بغيت نخدم هذاك ال pot تاع قلت لكم pot تاع شوكولا دبي، ما درتش تاع شوكولاط هذوك تاع les moules. Alors الاولى شا درت، طحنت هذوك الاوريو وقبضت هذيك الكنافه حمصتها، كانت déjà مدهونه، حمصتها في مقلة هكا ولا في الكوشة ولا اللي كاين. ومن بعد جبت هنايا شوكولا بيضاء spécial، ذوبتها، ومن بعد رحت قبضت ال pistache دخلتها في ال air fryer حمصته مليح، ومن بعد طحنته. شوفوا كي ولا لي، خاطر ما كانش عندي هذيك la pâte تاع ال pistache، alors درتها خدمتها غير في الدار، تقدروا تخدموها غير في الدار. طحنوا غاية غاية كي يوليو كيما هكا كي la pâte، حطوه وتزيدوا عليه هذيك الشوكولا اللي ذوبتوها البيضاء، شوكولا وذوبوها وخلطوها مع داك ال pistache باش تجيكم كيما هذيك la pâte اللي راها تنبيع، la pâte تاع pistache. ايا وخلطوها مليح، ومن بعد زيدوا هذاك اللي حمصناه، الكنافه اللي حمصناها. تعرفوا والله انا هنا نخلط وناكل، vraiment جات شابه، تقولوا راها مشريه مصنوعة بال pistache هكا وكاع. ايا وكي تحمصوا الكنافه تكون باينة، كي تكون dorée عادة باش تقلعوها من المقله وتخلطوها مليح مليح. ومن بعد تجيبوا، انا هنا درت فيا غرفيات، درت طبقه تاع اوريو اللي طحنته، ومن بعد طبقه تاع الكنافه، ومن بعد اوريو، ومن بعد درت شوكولا من الفوقه. هذه هي. هنا من خرجت لي الكنافه تاعي، شوفوا كي تحمرت لي غاية. تعرفوا صدقوني كي نقطعها تتكسل غير فرماج، تذوقوا غير فرماج، تزيدوا داك ال sirop. وهنا زوقتها بالمكسرات، قبطت شوية تاع اللوز وشوية pistache وطحنت ال pistache وزوقتها من الفوقه، وشهيتكم في الجنة. وهذه الشوكولا تاع دبي، انا درت على ال pot، ما درتش هذيك تاع ال moule، بصح c'est la même، صدقوني تجي هبال والله، زعما روعه، تخدموها غير في الدار بلا ما عليكم تروحوا تشرو هذيك طابليت، مش عارفه شحال يبيعوها لكم. Alors حنايا هنا في فرنسا ما مش عارفه كاع شحال راهم يبيعوها، سمعت غير في البلاد راها ب70,000 وطلع. Alors تنجموا تزيدوا تشرو غير les ingrédients تاعكم وتخدموها في الدار، وديروا شحال من quantité، ديروا quantité بزاف وتنقام لكم رخيصة، خير ما تشروها ب70,000 ولا. ايه هذه هي. سلام، bye bye، تهلاو في رواحكم، فيديو الجاي ان شاء الله.